مساء الخير. طبعا هاي اجيتها بالشتاء الحديقة، هذه خاصة حديقة أو قرية هنري فورد. هاي يعني الآن جيتها بالربيع، يعني بالسمر الصيف. شوف الجمال، أنا أحب هاي الحديقة كلش، تعجبني دائما، أحبها وأجي عليها. شوف هذا هنا حرية، شوف النافورة، شوف الجمال. يعني هاي يسموها حديقة resident خاصة بالمسنين. شوفوا النافورة ماكو حد بيها، بس النساء الناس الكبار هنا اللي أنا دائما أتحدث. هاي أعمال هنري فورد الآن نظيفة لأن استوى بدا الصيف وما طايح عليها. هاي أعمال هنري فورد وأنا عارضتها سابقا، فهسه يعني هسه بجديد نزلت، كنت بالمكتبة جبت كم كتاب فصارت بطريقي. شوفوا الأرض، شوفوا يعلمون الناس، يعلموهم على إنه الذوق العام كلش مهم طبعا. يعني الإنسان أول مرة يكون عنده ذوق بالذوق الخارجي أي الذوق العام. وهاي أيضا صناعة هنري فورد، هاي السيارات، وهاي على طول الطريق طبعا. وهاي النافورة، شوفوا هالنافورة، شوفوا الجمال. يعني الإنسان شيريد، هاي الجنة، هي الجنة الحقيقية. يقول لك الإنسان يصلي ويعبد، لا، الإنسان يعني يقدر يسوي جنة بحياته. ليش؟ يعني إن لما يموت هو الله دا يعطيه العقل، هو جنة. أنت عقلك جنة، عقلك ما دام دا تتمتع بعقل فتمتع بحياتك. روح شوف مناطق حلوة، شوف الحياة الحلوة، خلي ورد ببيتك، خلي ورد قدام بيتك، شوف الجمال. يعني هاي ناس ما موجودة، هاي وحدها. هاي شوف الطبيعة، شوف الطبيعة ايش قد جمال الطبيعة، شوف الطبيعة. وهاي شوف داعم الممرات، هاي كلها للناس. واعتقد هاي موسيقى مزمار، اعتقد خالين او انه يعني صموان قاعد يعزف على ناي. شوفي الارض شقد جمال، شوف الجمال، هذا الجمال انا مثل ما اشوفه انتم شوفوه. يعني شوف الورد، هاي كلها تحية للناس، كلها احياء للذوق العام. يعني انت بكيفك، انت تريد تعيش حلو، عيش، اخذ من خبزك، اخذ من الخبز واعمل لك جو حلو، واعمل لك بيتك خليه جنة. هاي شوف هاي اعتقد خالين موسيقى للناس الكبار. شوفوا الارض، شوف الجمال، كلها هاي حتى يتعدون ذول الكبار، ينتعشون، تجيهم طاقة ايجابية. هاي الطاقة الايجابية، هاي الطاقة الايجابية المجانية، هاي مجانية. شوف الورد كأنه طاير بالهواء. أنا أحب هاي الحديقة، دائما أجي عليها، أعشقها هاي الحديقة، لأن دائما أنا وحدي أجي أحكي وأستمتع وأغسل عيوني بهالورد، بالجمال، بالمتعة. هي المتعة هاي الجنة. الجنة أنت ترتاح، تريح حالك. شوف الجمال. هاي طبعا قبل كان هنا يزرعون شوندر وسلك وما اعرف ايش، فقاموا الناس. شوف هاي الشجرة، شوف شلون جمال، شوف الشجرة، شوف البداعه. سبحان الخلاق، سبحان الخلاق. والانسان اللي عنده ذوق اللي يبدع. هاي يعني قاعدة امشي بالحديقه واوريكم الحديقة. هاي الكبار السن يطلعون، يضوجون، يتمشون، يتفرجون. أنا راويكم إياها بدل ما تشوفون، أنا أشوفكم الجمال، لأن أنا أحب الورود. إذا تقولوا لي شو تحبين بالحياة، أقول أحب الورد، أحب الحياة. الورد. الورد. شوف هذا الجمال، الجمال، هذا الجمال. انت هسه من تعاين الجمال انت تنتعش، تحس. شوفي حتى القنفات فارغة. شوف هذا، هاي الحديقة شو كبرها، شوف شو كبرها الحديقة، حديقة كبيرة وجميلة، عبالك روض من رياض الجنة. الأشجار تغطيها، الحياة حلوة. تمتع بحياتك، لا تضيعها نوم وحياة ما مرتاح بيها، هي محسوبة عليك إن شئت أو أبيت. هاي الوردة وحدها. هاي موسيقى حلوة والله، هاي حلوة، هاي موسيقى حلوة، هاي جوز خليها للناس. اوه اوه جمال، اوه هذا العازف روعة. اجيت للعازف لقيت لي عازف. الله الله، هذا العازف صدفة دا يعزف. شوفي دا يعزف. هاي هاي المكان كلش ملائم لهذه الموسيقى.